خوتنا، مرحبا بكم في محلات Original chez اخينا. خوتنا، الجمعة ان شاء الله خوتي راح نربرونيو بقوة ان شاء الله الجمعة هذه. خوتي طولنا عليكم، كنا مع الحساب خوتي، الله غالب la vente خوتي شدتنا اليد بزاف. راكم خوتي الله يبارك cinq magasins خوتي يشدوا اليد الله يبارك. السمانه هذه خوتي راح نبداو في السلعة بقوة بقوة بقوه. السمانه هذه خوتي نهار الجمعة ان شاء الله خوتي تبدا السلعة خوتي بقوة ان شاء الله. خوتنا نحبكم كاع في الله خوتي، ترقبوا. نعطيهم كلمة فيصل. كاين السلعة الله يبارك. انا مع خوتي الجمعة ان شاء الله خوتي نبدا ندخلوا في training ان شاء الله. عندنا فيستا، gilet، سروال، كاينه سلعه بقوة خوتي. نحبكم كاع في الله، طيبون رجاله. السلام عليكم خوتي، بقوة فيصل فيصل. هاني السلعة خويا والله quantité خويا. هاد دابا نبداو القصف بقوة ان شاء الله. ها هاو الايلاس خويا، البس يا مواطن. هانيك السلعة خويا، ها هاي هاي السلعة، هاي في الفيما. اش كاين فيصل؟ هاي لك كاين فيصل، هاني خويا، هاني ليك خويا، ليك السلعة البيضاء ماشي حبه ولا جوج حبات. هاي خويا، ها هاني خويا، ليك الله يبارك. ها شوف فيصل la quantité خويا الله يبارك. ها خشبه هذه فيه القوة يا اخو. سمعنا هذه خوتي نهار الجمعة نبداو خوتي، نهار الجمعة ولي اخيرا هذه جاية قبل الصحة، jour خوتي القماش، jour tissu، jour lycra. هاي هذه خوتي في الاله فيها بزاف les modèles خوتي، نشوف لكم les modèles كاع. هذه خوتي دخلها سلعه شابه ايغوبو، دخلها سلعه خوتي. هاي la quantité خويا بقوة خوتي، بقوة بقوة بقوه. ترقبونا في صنف راح تكون عوده، العودة بقوة اخينا، راح يولي اخينا بقوة خوتي. كلش خوتي سلعه الحمد لله. هذه هذا الموديل قوة، هذا جاي jour Lacoste خوتي، الموديل هذا جاي jour Lacoste. هاولي خوتي، نحبكم كاع في الله خوتي، توحشكم بزاف خوتي، نموت عليكم رجاله. السلام عليكم.